السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في شرح جديد لبرنامج الأكتيف بريزنتر. إن شاء الله النهاردة هناخد مع بعض إزاي إن أنا آه، أتعلم أعمل ماوس كليك، وإزاي إن أنا أعمل كمان دروب أريا. تمام. هنبدأ سريعا كده مع بعض. أولا ده تم شرحه، لو جينا اتفرجنا مع بعض كده على العرض سريعا، ده كله تم شرحه باستفاضة. تمام. وهنعمل مع بعض الزرار ده كمان، وازاي ان انا اوقف الشريحة. حدد الصورة التي لا تنتمي لجسم الانسان. لو دوست هنا هلاقيه بيقول لي اجابة غلط، لو دوست هنا هيقول لي احسنت، وهيعديني على اللاير اللي بعديها. لو دوست كده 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 خلاص هو علق. نعمل محاولة جديدة، مش مشكلة. نيجي هنا دايرة، مثلث، مربع. تمام. أنف، فم، عين. تمام. تعالوا سريعا كده نعمل مشروع جديد. طبعا الحاجات دي تم شرحها، فأنا مش هشرحها تاني. هشتغل على طول على المشروع ده. تمام. تعالوا نبدأ بالزرار. هشيل الزرار. طيب دي كانت الهوت سبوت، ان انا عاملة انسيرت سبوت لايت، وبحدد مكان الاسم اللي انا عايزاه. تمام. اعملوا السبوت لايت قبل ما تعملوا الزرار، عشان السبوت لايت بتعمل كل حاجة ديسيبل، بتوقف شغل كل حاجة. تمام. هنعمل انسيرت وهختار البutton ونرسم، وهسمي البutton ده، هكتب من جوه ابدأ. تمام. وننسق زي ما احنا متعودين. وللفورمات هعمل كده. تمام. طيب الزرار ده لو جيت في الانتر اكتيفيتي بتاعته، هلاقي في حاجة اسمها ستيت فيو اللي هي الحالة. هعمل من هنا edit. بيقول لي في وضع النورمال هيكون لونه كده. طيب في وضع الهوفر اللي هو لما احط اعدي عليه، مثلا هخليه اصفر. تمام. في وضع البريست هخليه مثلا لونه اسود. تمام. والديسيبلد هيكون في لون الرمادي. وهقول له اكس واكس. تعالوا نعمل الاكشن بتاع البوتون. هقف كده وادي البوتون اهو. اعمل اد. هقول له ان كليك. عايزاه يروح فين؟ جو تو سلايد. سلايد رقم 3. بس سلايد رقم 3. اوكي. طيب عايزة الشريحة دي تقف. شايفين يا شباب وانا واقفة على الشريحة؟ شايفين كلمة ان لود؟ هعمل بوز. يعني المفروض دي لو مش موجودة وجيت عرضت وجينا وقفنا عند الشريحة دي، هنلاقيها تطلع تجري. انا مش عايزاها تطلع تجري، يبقى هقف على الشريحة دي وهقف ان لود ونعمل اكشن جديدة، وهقول له بوز برزنتيشن. تعالوا نتفرج مع بعض. ده الشكل بتاعي، اهي وقفت. شايفين ابدأ؟ ولما ادوس انتر هيبقى لونها اسود. تمام. طيب سريعا برضو، قم بتحديد الصورة التي لا تنتمي لجسم الإنسان. المفروض إنها تفاحة، فأنا عندي حاجة في الانتر اكشن اسمها ماوس كليك، بحددها على الإجابة الصح فقط. يعني لما أدوس كده وارسم، فهيطلع لي الإجابتين دول. طبعا سوري، يبقوا انتوا عدلوا الكلام بتاعه، أو مش مشكلة، أنا هخليهم مثلا الكونجراتيوليشن مثلا، أحسنت، إجابة صحيحة. تمام. ونعمل بولت. وهنا أخطأت، إجابة خاطئة.
وبرضو اعمل بولت كده، وهحط الاتنين فوق بعض في هنا مثلا عشان يكونوا مش واخدين حيز. تعالوا بقى نقف على الماوس كليك ونشوف الاعدادات بتاعته. اسمه ماوس كليك 31. الكوريكت فاليو اللي هي الليفت كليك محدش يغيرها. كم محاولة هتديله، 1 2 3 ولا انفينيتي. هنا بقى بيقولك في الاكشن بتاعته، في لو كانت الإجابة لما يدوس اون كليك هيعمل له صوت. طيب في حالة إن الإجابة صح هيظهر له الكوريكت مسج اللي احنا عملناها يا ولاد. أحسنت بارك الله فيك. وهي كونتينيو البرزنتيشن، هيروح لشريحة رقم إيه؟ 4. طيب لو كانت الإجابة غلط برضه هيظهر له أخطاء، وأنا بقى هقول له هنا لأ مش يكونتينيو، هخليه هيبوظ لحد ما نبقى تعملوا له زرار أو حاجة. تمام. وتعالوا نعرض. هاجي عند الشريحة دي، شايفين لما ادوس على العين هيقول لي اخطأت، هدوس على البق برضو يقول لي اخطأت، هدوس على التفاحة هيقول لي احسنت اجابة صحيحة، وهينتقل للشريحة التانية. تمام. طيب نمسح دي، انا مش محتاجاها دلوقتي. نيجي بقى لدي برضو. احنا كده عملنا الماوس كليك. تمام. قم بتوصيل الاشكال بما يناسبها. انا هعمل ايه؟ insert. شايفين الدروب اريا؟ وهرسم على الدايرة بتاعتي، هيطلع الشكل ده. المفروض ان انا هنا هكتب دايرة، وادي الكونجراتيوليشن وادي السوري اللي هو كان الشكل ده. انا كتبت مثلث دايرة مربع. اجابة خاطئة واللي تحتيها اجابة صحيحة، بس انا حطاهم تحت بعض علشان الشكل. تعالوا نشوف الاعدادات بتاعته. الاتم شايفين عاملينها انفينيتي، لو احنا عايزين نغيرها غيروها براحتكم. خلاص الحاجات دي بقت معادة بالنسبة لنا. accept list، طبعا accept list بالنسبة لي accept all. لو انا عايزة اخليه يغير، يعمل عملية تبديل، وهشرحها الاسبوع الجاي في السكشن اللي جاي عشان ما نتلخبطش. تمام. وعندي برضو في الدروب اريا في الانكوريكت والانكوريكت لو عايزين نضيف اي حاجة. خلاص احنا المفروض بقينا شطار. وتعالوا نعرض اهي دائرة مثلث مربع. تمام. وده كان باختصار وبشكل سريع السكشن الأخير. وأي سؤال اتفضلوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.